بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله. المتن الذي شرعنا في الحديث فيه عن عرض رسالة شيخ الإسلام في أصول التفسير، أو كما سميت بمقدمة أصول التفسير. وحقيقة أن هذه المقدمة كما قلنا بادئ ذي بدء، مقدمة تعتبر من أهم المقدمات في هذا الفن على الإطلاق بإذن الله. كنا قد تحدثنا بالأمس على الأصناف التي ذكرت في اختلاف التنوع، وفرغنا من بيان أمثلتها ودلالاتها، وأنها كلها تدخل تحت اختلاف التنوع وليست تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال شيخ الإسلام. هذه الجملة أو هذا المقطع نكتب عليه الصنف الثالث من اختلاف التنوع: اللفظ المحتمل لأمرين، إما لكونه مشتركا وإما لكونه متواطئا، كالضمائر في قوله ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، وكلفظ الفجر والشفع والوتر وليال عشر وما أشبه ذلك. فمثل هذا قد يجوز أن يراد به كلا المعاني التي قالتها السلف. كل المعاني، أنت عندكم كلا صح؟ كل المعاني فيها إشكال، هي نسخة بن قاسم تقريبا. نعم. فمثل هذا قد يجوز أن يراد به كل المعاني التي قالتها السلف، وقد لا يجوز ذلك. قال نعم. فمثل هذا قد يجوز أن يراد به كل المعاني التي، وقد لا يجوز ذلك. مذكور عندكم في المقابلة، بس هو اعتمد على هذه النسخة. وقد لا يجوز ذلك. طبعا أنتم تعرفون أن البحث العلمي منقسم إلى قسمين في العلوم الشرعية: إما أن يكون تأليفا وإما أن يكون تحقيقا. وهذا المتن الذي بين أيديكم الذي صنع فيه المؤلف أنه قام بتحقيقه. حتى يقوم بالتحقيق هو سيحتاج أولا إلى أن يجمع النسخ الخطية التي كتبت هذا المتن، ثم بعد ذلك يفاضل بينها فيجعل منها نسخة واحدة تسمى النسخة الأم، ويطابق عليها بقية أو يقابل عليها بقية النسخ. هذه طريقة في التحقيق. وهناك طريقة أخرى بأن يأتي إلى هذه النسخ المتعددة ثم يقرأ كل جملة وردت فيها ويخرج منها النص المختار، وهذه يسميها العلماء طريقة التحقيق بالنص المختار. أنا ممن لا يرى أن طالب العلم يأخذ بالنص المختار. لماذا؟ لأن الأخذ بالنص المختار هو أشبه ما يكون بترجيح من الطالب أو من الكاتب بين هذه النسخ، ولربما رجح لفظا وكان في النسخ الأخرى ما هو أولى منه بالذكر. ولذلك دائما في التحقيق أنا أحث الطلاب اللي أشرف عليهم بأنهم يحققون باعتماد نسخة تكون هي النسخة الأم، ثم يقابل عليها بقية النسخ. إيش الفائدة في ذلك؟ الفائدة أنه يبقى الأصل ثابت، يعدل فيه فقط الآيات القرآنية، لأن هذا ما في مجال لأن تكتب خاطئة. فإذا كان هناك لفظ ناقص يقوم الباحث بإضافته بين معكوفين وينبه عليه في الحاشية، فنعرف أن هذا المكتوب خارج المعكوفين هو النسخة الأم التي اعتمد عليها الباحث، وأن هذا الذي أضافه كان سقطا أو كان خللا، كان يحتاج إلى أن يضاف في المتن فيضاف بين معكوفين، فنعرف الزيادة التي أضيفت في المتن ونعرف الأصل الذي اختاره الباحث لهذا المتن. هنا في النسخة التي بين أيديكم هي مطبق عليها موضوع النسخة الأم،
ولذلك نجد في المتن ألفاظ تختلف عن اللفظ الذي أنا أرجح لكم من بين النسخ، لأن هذا اجتهاد باحث، وكل باحث قد يجتهد في اختيار لفظة ويثبتها، والباحث الآخر يجتهد في اختيار لفظة أخرى. هذه فكرة عندما نعدل نحن الآن في المتن. وأنا ألجأ لهذا التعديل الآن للسبب واحد، أني لا أريد طالب العلم الذي بدأ في متن كأصول التفسير أن تلتبس عليه ألفاظ شيخ الإسلام. أنا يهمني أن يعرف لفظ شيخ الإسلام في المتن. ولهذا دراسة المتون ليس المهم فيها الاستطراد، وإنما المهم فيها أن نعرف. فلا بد أن يعتني بأمرين: الأمر الأول حفظ المتن، يحفظ المتن، وهذا مطلب. طيب ماذا أيضا؟ يحفظ أصول المسائل. طيب فين نجد أصول المسائل؟ لا بد أن تذهب إلى المتن، والمتن يعطيك أصول المسائل. متى ما أصبح الأصل ظاهر عند طالب العلم أصبح بإمكانه بعد ذلك أن يفرع عليه، وهذه تأتي مرحلة متقدمة فيما بعد. نعم. أحسن الله إليكم. فمثل هذا قد يجوز أن يراد به كل المعاني التي قالها السلف، وقد لا يجوز ذلك. هذه الجملة أكتب عليها احتمال جميع المعاني التي قالها السلف أو أحدها. احتمال جميع المعاني. لفظ متواطئا فيكون عاما إذا لم يكن لتخصيصه موجب، فهذا النوع إذا الأقوال الموجودة عنهم، ويجعلها بعض الناس اختلافا أن يعبروا عن المعاني بألفاظ متقاربة لا مترادفة، فإن الترادف في اللغة قليل، وأما في ألفاظ القرآن فإما نادر وإما معدود، وقل أن يعبر عن لفظ واحد. وكذلك إذا قال الوحي الإعلام، أو قيل أوحينا إليك أنزلنا إليك، أو قيل وقضينا إلى بني إسرائيل. نتحدث عنها بعد أن نبين الأصناف الثالث والرابع. نكتب على هذه الجملة الأخيرة أمثلة للتعبير المعنى بألفاظ. أنا أريد أن أعود إلى الشريحة، نبدأ بها. هذه الشريحة مهمة في هذا الفصل اللي هو الفصل الثاني، وهذه الشريحة اشتملت على 4 أصناف، هي الأصناف 4 قلنا بأنها تدخل تحت اختلاف التنوع. أولاً اختلاف العبارة مع اتحاد المسمى، وهذا تحدث عنه شيخ الإسلام وشرحناه شرحاً كاملاً. أيضاً أن يذكر من الاسم العام أمثلة له، وهذا أيضاً شرحناه في مجلس سابق وذكرنا عليه مجموعة من الأمثلة. اليوم سنأخذ الثالث والرابع. سنبدأ أولاً بالرابع، وهو ما يكون اللفظ فيه محتملاً لأمرين: لكونه مشتركاً ولكونه مشبوها، كما قال من إملاء الفؤاد. ما معنى من إملاء الفؤاد اللي وردت عندنا في بداية المتن؟ يعني من حفظه، أنه دفع لي أو سألته أن يكتب لي مقدمة أو قاعدة في التفسير، فدفع لي بها. ما يتعلق بهذان الأمران وهما المشترك اللغوي. المشترك اللغوي هو المشترك في اللفظ الماء، وأحيانا تطلق كلمة العين ويراد بها أصل الشيء، فيقال من أمثلته قوله تعالى فرت من قسورة. قوله تعالى فرت، وورد ذلك عن أبي هريرة وعن ابن عباس وعن زيد بن أسلم وعن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم. هؤلاء جميعا ذكروا معنى للفظ القسورة أنها الأسد. وفسرت أيضا كلمة قسورة بأنهم رجال القنص. كلمة قسورة فسرت أيضا بأنهم رجال القنص.
وعبر بها شيخ الإسلام عن الرامي، وعبر بها شيخ الإسلام عن الرامي، وهذا التفسير ورد عن ابن عباس وسعيد بن جبير وورد عن غيرهم أيضا. إذن عندنا الآن كلمة قسورة فيها كم معنى؟ معنيان. المعنى الأول أنها الأسد، والمعنى الثاني أنهم رجال القنص أو الرامي. هل الألفاظ التي وردت في المعنى الأول الأسد هي نفس الألفاظ التي وردت في المعنى الثاني؟ لا، هي ألفاظ مختلفة، ولكنها تشترك جميعا أنها تدل على لفظ واحد وهو القسورة. فإذا تأملنا القولان وجدناهما متغايران ولكنهما يشيران إلى ذات واحدة. ما هي الذات الواحدة؟ الأسد. إذن هذا مثال على المشترك اللفظي أو المشترك اللغوي. طيب اليوم إحنا درسنا حناخذ فيه أشياء كثيرة من فقه اللغة، ولذلك لازم يعني تنشطوا أنفسكم شوي. أنا أشوفكم يبدو أن الصيام يأثر عليكم اليوم، فواضح عليكم حالة السكينة. أما لفظ عسعس في قوله تعالى والليل إذا عسعس، فقد قيل، انتبهوا معي الآن للألفاظ، عسعس أدبر، عسعس بمعنى أدبر، وهذا ورد عن علي بن أبي طالب وعن ابن عباس وعن الضحاك وقتادة وابن زيد. وقيل عسعس أقبل، عسعس أدبر، والقول الثاني عسعس أقبل، وهذا ورد عن مجاهد بن جبر والحسن وعطية العوفي. ويجوز أن يرجع إلى ذات واحدة وهي الليل. الآن عندما يقول الله والليل إذا عسعس، كلمة عسعس مرتبطة بذات معينة. ما هي الذات المعينة؟ الليل. فإذا قلنا أدبر الليل أو أقبل الليل فكلا الأمرين يدل على ذات واحدة وهي الليل. طيب، ولكن الوصف مختلف، فالإقبال يختلف عن الإدبار. فنقول هنا بأن هذه الكلمة أو هذه الذات جاءت لها عدة ألفاظ تدل على ذات واحدة، فهذا من المشترك اللغوي أو المشترك اللفظي. هذا النوع الأول من أنواع المشترك اللغوي اللي سميناه النوع الأول من أنواع المشترك عموما، وهو المشترك اللغوي. عندنا الآن المشترك الثاني وهو المتواطئ. إيش معنى متواطئ؟ المتواطئ هذا مصطلح عند المناطق، يعني في علم إيش؟ المنطق، وهو نسبة وجود معنى كلي في أفراده، وجودا متوافقا غير متفاوت. اكتبوا هذا التعريف لأنه مهم، ودائما كلام المناطق يحتاج نفككه عشان نفهمه. إذن هو نسبة وجود معنى كلي في أفراده وجودا متوافقا غير متفاوت. أنتم الآن ما اسمك؟ عبد الرحمن، والأخ عبد الرحمن أيضا؟ لا أسمع شيئا. أيمن، والأخ عبد العزيز. الآن عبد الرحمن وأيمن وعبد العزيز، هؤلاء عندنا هنا بالنسبة لكلام المناطق عبارة عن أفراد لهم توافق غير متفاوت في أمر واحد، وهو أنهم كل واحد منهم إنسان، فهم متفقون في الإنسانية، ولكن عبد الرحمن غير أيمن، غير عبد العزيز، غير عبد الله، غير سعيد. هذا يسمونه المتواطئ، يعني تواطؤوا جميعا في أنهم اتفقوا في الإنسانية، مع أن كل واحد منهم شخص مختلف عن الآخر. هذا نسميه المتواطئ المشترك. إذن عندنا مشترك لغوي وعندنا مشترك متواطئ.
نأخذ عليه مثال. أو قبل ما نبدأ في الأمثلة خلينا نذكر أنواع المتواطئ. المتواطئ له نوعان، المشترك المتواطئ له نوعان. النوع الأول الضمير الذي يحتمل رجوعه إلى أكثر من ذات. الضمير الذي يحتمل رجوعه إلى أكثر من ذات، يعني يأتينا لفظ فيه ضمير وهذا الضمير لا يعود إلى ذات واحدة، يعود إلى أكثر من ذات. مثال قول الله تعالى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. ذكر العلماء هنا في رجوع الضمير عدة أقوال. القول الأول أنه راجع إلى الرب سبحانه، أنه راجع إلى الرب سبحانه. قال ابن عباس دنا ربه فتدلى. الآن الآية تقول ثم دنا فتدلى، من هو الذي دنا؟ هذا ليس ظاهرا في الآية. طيب كيف نستدل عليه؟ بتقدير الضمير. فين نقدر الضمير؟ بعد كلمة دنا. من هو الذي دنا؟ قال ابن عباس الرب سبحانه وتعالى هو الذي دنا. طيب كيف دنا الرب؟ هذا ما لا نحتاج نحن أن نسأل عنه، لأن هذا ليس من المعلوم، وإنما نحن نؤمن إيمانا أن الله تعالى قد دنا فتدلى، على قول من يقول أن الضمير في دنا عائد إلى الرب سبحانه. هذه مسألة عقدية معروفة، وأنا دائما أقول لطلبة العلم لا ينبغي أن يكون طالب العلم طالب منحصر في زاوية فن من الفنون فقط. بمعنى أنت الآن تدرس معي التفسير، ترى دراسة مقدمة شيخ الإسلام في أصول التفسير تعتبر دراسة متقدمة. يعني أنا أفترض أن كل واحد منكم قد درس أصول التفسير للشيخ بن عثيمين، هي أيسر وأوضح وهي مدخل ممتاز، وإن كانت هي جلها علوم قرآن وليست أصول تفسير، لكن فيها أصول تفسير. ليس معنى هذا أنك خلاص تبقى فقط محصورا في القرآن وعلومه، لا، بل مفترض أنك أيضا درست متن أو متنين في العقيدة، ومتن أو متنين في الفقه، ومتن أو متنين في أصول الفقه، ومتن أو متنين في اللغة. لماذا؟ ما السبب؟ ما يكفي في طلب العلم الشرعي أن تكون محصورا على مجال واحد فقط. هذا يسهل على الشارح، مثل ما أشرح أنا الآن، أني ما أدخل في تفاصيل مسائل في علوم أخرى حتى تستطيع أن تستوعب المسألة التي معنا هنا. هذه مسألة مهمة. عندما نتحدث عن مسائل العقيدة، أضعف الإيمان الذي ليس بعده عذر عندي لأي طالب علم إنك تقرأ أعلام السنة المنشورة. هذا أضعف الإيمان. ليش تقرأ أعلام السنة المنشورة لحافظ حكمي؟ لأنه اشتمل على 221 سؤال في العقيدة، كل سؤال منها وكل إجابة تعتبر مسألة أساسية في العقيدة، ما يصح أن تغيب عن طالب العلم. إذا عاد طالب العلم يبغى يتوسع أكثر في علوم العقيدة فسيبدأ بالأصول الثلاثة، ثم يأخذ المسائل الأربعة، ثم يأخذ كشف الشبهات، ثم ينتقل لمسائل الجاهلية، ثم للحموية، ثم للتدمرية، وهكذا يبدأ يتنقل حتى يصبح ضليعا في العقيدة، لكن لا يبقى عنده شيء من هذه العلوم. هذا ما يصح. مثله أيضا في الفقه، ما يصلح أن لا تعرف أصول المسائل الفقهية خاصة فقه العبادات. ولذلك أنا أنصحكم دائما وأقول هذا لطلابي كثيرا: اقرأوا كتاب الشيخ بن عثيمين فقه العبادات. ليش تقرأ هذا الكتاب؟ لأن هذا الكتاب اشتمل على أهم المسائل التي وردت في فقه العبادات. تقول لا والله أنا أريد أن أبحر أكثر ولست متخصصا، خلاص خذ الشرح الممتع واقرأ، ما في عندنا مشكلة. الشرح الممتع اشتمل على أغلب المسائل المتعلقة بكتاب العبادات. لكن لا تبغى تأصيل، يعني تريد أن تبدأ أنت بمتون أهل العلم، فلا بد أن تذهب إلى العمدة ثم تبدأ بهذا المتن وتضبطه، ثم تأخذ شرحه، ثم تنتقل بعد ذلك في المتون الفقهية منار السبيل ابن ضويان حتى تصل الروض المربع، ثم يبدأ الإنسان يصل إلى كلام يأخذ بعد ذلك المذاهب الأربعة مستقلة. هذا المتخصص. لكن أن لا يكون لديه إلمام بأساسيات علم الفقه، هذا ما يسوغ لطالب علم يريد أن يكون متخصصا في العلم الشرعي. إذن قوله هنا
ثم دنا فتدلى. الضمير المقدر في كلمة دنا كما قال ابن عباس في القول الأول عائد إلى الرب سبحانه. لاحظوا الآن إحنا نتكلم عن نوع من أنواع المتواطئ الذي يرجع فيه الضمير إلى أكثر من ذات وليس ذاتا واحدة. الثاني أنه راجع إلى جبريل عليه السلام، وهذا قول الجمهور منهم الحسن وقتادة والربيع، والمعنى دنا جبريل فتدلى. طيب، عندنا الآن كم ذات يعود إليها الضمير في كلمة دنا؟ ذاتان، الأولى الرب سبحانه، والثانية جبريل عليه السلام. يأتي الآن واحد ما درس أصول التفسير فيقول الرب سبحانه جبريل، هذا اختلاف تضاد ولا مو اختلاف تضاد؟ حقيقة أنه ليس اختلاف تضاد، هذا اختلاف ألفاظ ظاهرة في ذهن طالب العلم الغير متخصص. طيب، كيف نخرج أن الضمير يعود إلى ذاتين وليس إلى ذات واحدة؟ نقول بالنسبة إلى الضمير أو الضمائر فهي لا تختلف من ذات إلى ذات. فإذا قلت هو محمد وهو أحمد وهو بكر فلا تختلف دلالة الضمير في ذاتها بسبب اختلاف هذه الذوات، فكلها تشترك اشتراكا متساويا في دلالة الضمير عليها، والله أعلم. إذن إحنا ايش نقول؟ نقول الآية تحتمل أن يكون الضمير فيها عائد إلى أكثر من ذات، فلا تعارض ولا تناقض ولا تضاد. فكما أننا قدرنا أنه عائد إلى الله جل وعلا، فنقدر أيضا أنه عائد كاحتمال آخر إلى جبريل، وورود الاحتمالين في مثل هذه الحالة لا يعد من اختلاف التضاد ولا التناقض ولا التعارض، هو يعتبر من اختلاف التنوع. إذن هذا هو النوع الأول من أنواع المتواطئ أو المشترك المتواطئ. نأخذ مثال آخر حتى تتضح الصورة أكثر. قبل أن نأخذ المثال اكتبوا هذه المسألة: هل تختلف دلالة الضمير بسبب اختلاف الذات؟ هل تختلف دلالة الضمير بسبب اختلاف الذات؟ الجواب: لا تختلف من ذات إلى ذات، لا تختلف من ذات إلى ذات، فكلها تشترك اشتراكا متساويا في دلالة الضمير، فكلها تشترك اشتراكا متساويا في دلالة الضمير. عندنا مثلا قوله تعالى: إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. وعندنا قوله تعالى أيضا: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. الآن عندما يقول الله إن الإنسان لربه لكنود، ويقول في الآية الأخرى: يا أيها الإنسان إنك كادح. الآن من هو الكادح؟ هل هو إنسان معين؟ إذن كون هذا الإنسان محمد أو عبد الله أو علي أو خالد، فهذا لا يضر في أن هؤلاء جميعا سيشتركون في كونهم يتفقون في الإنسانية. فإذا عود الضمير هنا على عدة أشخاص لا يعني هذا أن هذا من اختلاف التضاد أو من اختلاف التعارض أو التناقض، بل هو من اختلاف التنوع، لأنهم عدة أشخاص ولكنهم مشتركون في ذات واحدة أو مشتركون في معنى واحد وهو الإنسانية، أو مدلول واحد وهو الإنسانية. النوع الثاني من المتواطئ، النوع الثاني مهم أيضا: الأوصاف التي حذف موصوفها، الأوصاف التي حذف
موصوفها. هذا أيضا من المشترك المتواطئ، الأوصاف التي حذف موصوف. طبعا هذا ليس مكتوبا في المتن، أنا جالس أعطيكم التفاصيل هذه من عندي، يعني سجلوها عندكم على المتن. مثال ذلك عندنا قوله تعالى والفجر، الأوصاف التي حذف موصوفها. النوع الثاني من المشترك المتواطئ الأوصاف التي حذف موصوفها. قوله تعالى والفجر وليال عشر والشفع والوتر. نبغى نتكلم الآن عن كلمة الفجر. كلمة الفجر ورد عن السلف أقوال في معنى الفجر، منها أن الفجر أول الغداء يعني الصبح، وهذا القول ورد عن ابن عباس وعكرمة. وأيضا أن الفجر هو فجر يوم مزدلفة، هذا قول ثاني، أن الفجر هو فجر يوم مزدلفة. القول الثالث أن الفجر هو فجر يوم النحر، هو فجر يوم النحر. كم قول عندنا الآن في كلمة الفجر؟ 3 أقوال. القول الرابع أن الفجر هو فجر أول المحرم من السنة، أن الفجر هو فجر أول المحرم من السنة. طبعا الذي قال أن الفجر أول الغداء ابن عباس وعكرمة، والذي قال أن الفجر هو فجر يوم مزدلفة عكرمة، والذي قال أن الفجر هو فجر يوم النحر مجاهد، والذي قال أن الفجر هو فجر أول المحرم من السنة ابن عباس. ووردت غير هذه الأقوال أيضا، واختلفوا في تحديد الفجر. طيب خلونا الآن ننظر في هذه الأقوال اللي ذكرناها كلها، هل فيها قول يعارض الآخر؟ ما في قول يعارض الآخر. هذه عبارة عن عدة أوصاف ذكرت لوصف شيء واحد وهو الفجر، فهذا يعتبر من اختلاف التنوع. إذن ليس معنى أن يأتينا معاني ألفاظها مختلفة أنها صارت أقوال متعارضة، هذا غير صحيح. لا بد أن ننظر في هذه الأصناف الأربعة اللي صورتونها من الشاشة قبل قليل، فإذا وجدت هذه الأصناف الأربعة تنطبق على الآية فلا بد أن هذا من اختلاف التنوع وليس من اختلاف التضاد. انتقل الآن إلى الصنف الثالث أو الرابع من الأصناف التي ذكرها شيخ الإسلام، وهو الأخير في اختلاف التنوع، وهو التعبير عن المعنى بألفاظ متقاربة. التعبير عن المعنى بألفاظ متقاربة. التعبير عن المعنى بألفاظ متقاربة له فائدة. ما هي فائدته؟ ورود، أنا كاتبها لكم على الشاشة عشان اللي بيكتبها، ورود أكثر من عبارة عن المفسر الواحد في المعنى المراد تدل على أنه ليس هناك اختلاف حقيقي وإنما هو اختلاف عبارة. ورود أكثر من عبارة عن المفسر الواحد في المعنى المراد تدل على أنه ليس هناك اختلاف حقيقي وإنما هو اختلاف عبارة. إيش معنى هذا الكلام؟ معنى هذا الكلام أننا أحيانا يرد عندنا في المعنى الواحد أكثر من عبارة من المفسر وليس بينها اختلاف حقيقي. شيخ الإسلام عندما يتكلم عن اختلاف التضاد يسميه اختلاف حقيقي، وهذا سيأتينا بعد قليل في نص عبارة شيخ الإسلام، لكن بس حتى نعرف ليش كتبنا هنا ليس هناك اختلاف حقيقي وإنما هو اختلاف في العبارة. نأخذ مثال. طبعا هذا المثال ذكر شيخ الإسلام في المقدمة، قوله تعالى وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت
ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. كلمة تبسل، كلمة تبسل في هذه الآية ورد فيها معنيان. المعنى الأول تحبس، والمعنى الثاني ترتهن. المعنى الأول تحبس، والمعنى الثاني ترتهن. هذان اللفظان متقاربان في المعنى، مع أن لكل واحد منهما معنى خاص. كلمة ترتهن، هل الحبس كالرهن؟ ليس كالرهن أبدا. الحبس له مدلول والرهن له مدلول آخر، ومع ذلك فاللفظان متقاربان. متقاربان في ماذا؟ كلاهما يدلان على المنع، كلا اللفظين يدلان على المنع. إنسان حبسناه، منعناه ولا ما منعناه؟ منعناه. إنسان لا يستطيع أن يبيع داره لأنها مرتهنة لشخص آخر، هذا الرهان يعتبر منع ولا مو منع؟ منع. إذن اللفظان متقاربان وإن كانت الألفاظ معانيها مختلفة. هذا أيضا ليس من اختلاف التضاد، هذا من اختلاف التنوع. نأخذ مثال آخر في تفسير قوله تعالى: والقمر إذا اتسق. كلمة اتسق وردت فيها عدة أقوال، منها الأول إذا استوى. اتسق بمعنى استوى، ورد ذلك عن ابن عباس وسعيد بن جبير ومجاهد وعكرمة والضحاك. القول الثاني إذا اجتمع وامتلأ. إذا اجتمع وامتلأ، وهذا قول مروي عن الحسن. القول الثالث ل13 أي صار مستديرا، وهذا قول سعيد بن جبير. يعني يقول سعيد بن جبير في قوله والقمر إذا اتسق بأنه في اليوم 13 صار مستديرا، وهذا منقول عن سعيد بن جبير وعن مجاهد. القول الرابع إذا استدار. اتسق يعني استدار. كم عندنا قول الآن؟ معنى مستقل، ولكن هذه الأقوال جميعا متقاربة. ليش متقاربة؟ نبه عليه بأمثلة كثيرة، أنا سأكتفي بهذه الأمثلة التي ذكرتها لكم. طيب، ما هي أنواع الألفاظ عند العرب؟ هذا نوع من الأنواع اللي هو المشترك، وسأبين سأعرج عليه سريعا، لكن في أنواع أخرى. خلونا نعرف هذه الأنواع، أنا سأعرضها لكم لأنها ليست موجودة في المتن. النوع الأول عندنا من أنواع ومهند. هذه الأسماء الأربعة كلها تأتي معنى للفظ واحد، فنسميه هنا مترادف. اختلف أهل اللغة هل يوجد المترادف في لغة العرب أم لا يوجد؟ من العلماء من قال العرب ألفاظ مترادفة، ومنهم من قال آخر. نرجع للأمثلة. عندما نقول السيف، من أسمائه سيف وحسام وفيصل. حسام له معنى، وفيصل له معنى، ومهند له معنى، وكل معنى هكذا بقية الأسماء. طيب، وحقيقة ليس لفظان متطابقان. ذهب له معنى وانطلق له معنى. الذهاب لا يشمله أن يكون مسرعا، لكن الانطلاق وليس حرف زائد، ولكنه حرف لا محل له من الإعراب، من إعراب لغوي، ولكن ليس زائدا. الله ما جعل في القرآن شيئا زائدا ولا ترك فيه شيئا ناقصا. ما فرطنا في الكتاب من شيء، لا في بنائه ولا في أحكامه. لطائف اللي يذكرها أهل العلم، يأتي مثلا إلى آية فيها ضمير يعود على الله ثم مجهولا، فإنسان يتنبه لهذه الألفاظ، خاصة فيما يتعلق بالألفاظ المرتبطة بالأسماء والصفات وذات جل وعلا. فعمر غير الحصان غير الكرسي، كل لفظ بمعناه عن الآخر. قبل قليل احنا قلنا عبد العزيز وعبد، لكن ما يصلح أجي أقول
الحصان وأحد الأشخاص وأقول بأن بينهم اتفاق، ما في اتفاق، هذا الله. إذن هنا اختلاف. وغالب ألفاظ اللغة، غالب ألفاظ اللغة من الألفاظ المتباينة. ويسمى هذا النوع، أو بعض العلماء يسمي هذا النوع متباين لفظي، فلكل لفظة معنى تختلف به عن الأخرى. وسيأتينا إن شاء الله بعد ما نصل إلى الاختلاف الحقيقي أمثلة من القرآن على اختلاف تضاد، وهي من القليل النادر اللي ذكر شيخ الإسلام، ولا يدل على أن هناك اختلاف أبدا، لكن هو واضح أن المعنى اللي يقال هنا لا يمكن أن يحمل عليه معنى آخر إطلاقا. إذن هذا نوع آخر من أنواع الألفاظ، وهو الألفاظ المتباينة، وقلنا أن هذا أغلب ألفاظ اللغة. انتقل إلى النوع الثالث، وهي الألفاظ التي هي من قبيل المشترك اللفظي، تكلمنا عنها قبل قليل، نعرج عليها سريعا، وهي أن يأتي لفظ واحد وله أكثر من معنى والمعاني مختلفة. إذن هو لفظ له عدة معاني، كل معنى من هذه المعاني له معنى مستقل، ولكنها تجتمع في هذا الذات أو في هذا الاسم أو في هذا اللفظ، مثل كلمة عسعس كما شرحناها قبل قليل، وكلمة قسورة، وأضفت عليها أيضا كلمة قرء في قوله تعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. وقلنا بأن عندنا معنيين لكلمة قرء، أنها الحيض وأنها الطهر، أنها الحيض وأنها الطهر. وفي تفسير ثالث عند العلماء أن المراد بها الأشهر، عدد الأشهر. ولذلك كل هذه المعاني تجتمع في أنها تبين لنا العدة، وليس قطعا معنى الحيض هو معنى الطهر، فالطهر هو الذي يظهر بعد انقطاع الحيض، بينما الحيض هو الحالة التي تكون فيها المرأة لها دم فاسد جاري، فهذا معنى مختلف عن هذا المعنى. إذن هذه نسميها الألفاظ التي هي من قبيل المشترك اللفظي. أيضا من أنواع الألفاظ في اللغة العرب الألفاظ المتضادة. في فرق ترى بين المتباينة والمتضادة. المتباينة يعني مختلفة، يعني ما يجي بينها اتفاق. المتضادة يعني كل واحد منهما لا بد أن يخالف، يعني ولذلك عرفنا وقلنا أن الألفاظ المتضادة نوع من المشترك اللفظي، وتعني أن يأتي لفظ واحد له معنيان مختلفان، ولكن يضاد كل منهما الآخر، يضاد كل منهما الآخر. مثال ذلك كلمة عسعس، لها معنى أقبل ولها معنى إيش؟ أدبر. هل ممكن أن يجتمع الإقبال مع الإدبار؟ ما يمكن يجتمع. نتكلم إحنا عن اللغة، لا نتكلم عن تفسير الآية، نتكلم عن اللغة. هل ممكن أن نقول لشخص أدبر أنه أقبل؟ لا، ما يصلح، هو أدبر أو أنه أقبل. نلاحظ الآن أن أقبل وأدبر معنيان متضادان، كأن نقول قام وجلس. قام وجلس هذه معاني إيش؟ متضادة، لا يكون القيام مثل الجلوس. ومثلها أيضا كلمة الطهر والحيض كما بينا. أنا اللي أريد أن أصل إليه أن هذه الألفاظ المتضادة لا يمكن في التفسير إذا جاءنا تفسير متضاد أو معاني متضادة أن نحمل أحدهما على الآخر، لا بد أن نقول بواحد منهما. عندنا أيضا النوع الخامس من الألفاظ في لغة العرب الألفاظ المتواطئة. الألفاظ ليش؟ المتواطئة، وهو أن يوجد اللفظ وله معنى واحد، وهذا المعنى له أفراد كثيرون، مثل الإنسان، فإنها تصدق على زيد وعمر وعلي وصالح وهند وزينب وأسماء وهكذا. كل هؤلاء متواطئون في أنها أسماء الإنسان. وقد تأتي لفظة واحدة
قد تأتي لفظة واحدة تصدق على أفراد كثيرين، يعني غير الأسماء، ممكن تجينا لفظة غير الأسماء وتصدق على أفراد كثيرين. مثل إيش؟ مثل كلمة بلد، فإنها تطلق على مكة وعلى جدة وعلى المدينة وعلى الرياض وعلى أبها. ومثلها أيضا كلمة مدينة، فإنها تطلق على مكة وعلى جدة وعلى الرياض وعلى أبها. إذن اللفظ يصدق على أفراد كثيرين، والأفراد الكثيرين هذا الألفاظ المتواطئة، نسمي هذا الألفاظ المتواطئة. كذا الآن إحنا نكون انتهينا من أنواع الألفاظ في لغة العرب. كم نوع عندنا؟ 5 أنواع. كل الألفاظ اللي تمر علينا هي لا تخرج عن هذه ال5، لا تخرج عن هذه ال5. وينبغي لطالب العلم أن يعرف الفرق بينها، فيعرف ما معنى لفظ متواطئ، ما معنى لفظ مترادف، ما معنى لفظ متضاد، ما معنى لفظ متباين، ما معنى لفظ متقارب، حتى ما يصبح عنده لبس فيما بعد عندما يقرأ في معاني الألفاظ التي ترد في القرآن. أنا اليوم طبعا سأخفف عليكم وسأقف على هذا القدر، وسأكمل إن شاء الله في المجلس الثاني. ولكن قبل أن ننصرف في الدرس الماضي أو الدرس الذي قبل ما أذكر أي مجلس منهما، أنا بينت وأشرت إلى أن هناك مسألة مرتبطة بالاستنباط ومرتبطة بالتأويل ومرتبطة بالتدبر، مفترض أن طالب العلم يبحث عن الفروقات التي ذكرها العلماء بين هذه المصادر. أنا ما تيسر لي حقيقة أني أجمع لكم المحتوى لأن الأمور طويلة، لكن أنا سأذكر لكم عناوين أو أسماء لكتب ترجعون إليها حتى تتضح عندنا مثل هذه المسائل. مهم جدا أنكم تعودوا إلى كتاب التحرير في أصول التفسير للدكتور مساعد الطيار لمعرفة الفرق بين التأويل والتفسير والاستنباط. كذلك في رسالة في الماجستير لفهد الوهبي في منهج الاستنباط في التفسير، منهج الاستنباط في التفسير، هذه يرجع إليها ومهمة. أيضا في رسالة صغيرة كتبت في الاستنباط للدكتور نايف الزهراني، وهي رسالة قيمة، وأنا درست مع الدكتور في مرحلة الدكتوراه وأعرفه جيدا، وهو باحث من الطراز الأول، فله رسالة في الاستنباط مهم جدا أن يرجع إليها ليستفاد منها في معرفة معنى الاستنباط وشروطه وما يتعلق به. لأن كما قلت لكم سابقا أن موضوع الاستنباط موضوع حصل فيه لبس عند كثير من طلبة العلم، فخرج عند بعضهم بالمبالغة في التأويل عن مراده. وغاية ما نريد أن نعرفه نحن في الاستنباط ما مثل له الشافعي بمثال. الشافعي ضرب لنا مثال عشان نفهم كيف نتعامل مع الآيات. بالمثال ذكر الشافعي، إيش هو المثال؟ في قول الله تعالى: تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. هنا في استنباط. فين الاستنباط؟ الاستنباط في قوله تعالى: وامرأته حمالة الحطب. ما هو الاستنباط اللي ورد هنا؟ هذا عليه جائزة، أنا شفت الأخ جاب كتب هنا، هذه جوائز ولا إيش هذه؟ هذا عليه جائزة. هذه الآية فيها استنباط، وامرأته حمالة الحطب فيها استنباط فقهي. ما هو هذا الاستنباط؟ فقهي، في قوله تعالى: وامرأته حمالة. اللي دائما يجاوبون ما نبغاه، نبغى اللي ما يجاوب نهائيا. كذا لما قلنا في جائزة واستنباط بدأوا تصحون، ولا قبل شوية خاشعين. لا، قول الله تعالى: تبت يدا أبي لهب وتب، سورة المسد، ما سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. هذا في استنباط، وامرأته حمالة، في استنباط فقهي، آية من آيات الأحكام أو حكم الأحكام. ما هو هذا الاستنباط؟ بجاب يرفع يده. لا هذا ليس فقهيا، أنت قاعد تتكلم عن معاني، أنا أبغى حكم فقهي مستنبط. هذا الشيخ
ليس حكما فقهيا، لأنه أصلا وبعدين هذا مو استنباط، هذا نصت عليه الآية. إيش قال الله؟ وامرأته حمالة الحطب. كمل. هل هذا استنباط ولا ظاهر؟ ظاهر. ها شيخ؟ لا، هي أصلا بتموت قطعا إنها كافرة، لأن الله حكم عليها بالنار. ها الشيخ؟ لا، هذا ليس استنباطا فقهيا، هذا تفسير. أنا أقول استنباط، لا ليس، هذا ليس استنباط فقهي. ايش عقيدة؟ أنا ما أتكلم عنها. أنت في دلالات وهدايات ما أختلف معك، بس ليس هذا اللي أسأل عنه. أنا أسأل عن حكم. إيش معنى حكم فقهي؟ لا يتسرع حتى لا يقول على الله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.